بسم الله الرحمن الرحيم. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم الذين آمنوا وكانوا يتقون الذين آمنوا ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. يا أيها المزمل
قم الليل إلا قليلا نصفه أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا قم